هذا غوراف شاب هندي عايش في امريكا. اكيد كتسالوا ما داير هاد الوقفة اللي كتلقى في البوم تصاور د الوالد. لا والو، غير الشهادة اللي كان كيحلم بها. خونا ظريف مع كلشي وداخل سوق راسو، ومن داك النوع اللي الا ظلمتيه كيقول لك ما تخلينيش ناخذ عليك نظره خايبة. ما علينا، هو في الخدمة قال لي صاحبو مبروك عليك الدار. جاوبو خونا هو فرحان، الله يبارك فيك، واخيرا قربت نحقق احلامي، شريت الدار، طوموبيل، بقى خاصني غير شي بنت الناس نتعاونوا على الزمان. اودي خاصنا كاملين. قال لي صاحبو كوابيس هادو ماشي احلام، مالك صاحبي باقي قديم، دخلنا عليك بالله، شكون هاد الحمقى اللي غتقبل بواحد بحالك؟ البنات ديال دابا باغيين ولاد الوقت وهما كيهضروا. اتصلت به كافيه، هاد كافيه زميلته في العمل، قالت لي اجي الكوميساريه. شدوني بزاف السرعة. فاش خرجها من الكوميساريه بدا عليها مالكي على حالتك، واش ما عرفاش بلي السرعة تقتل؟ ركبي نوصلك ركبي. قالت لي اش هاد الخرشاشه، فين طوموبيلتك؟ ما قلتش ليك، بعتها وشريت الدار، ما نسمعش ليك تقولي عليها خرشاشه، شريتها حيت متسعه وعائليه. ركبوا دار en marche، خونا غادي باقل من 25. قالت لي واخا تزيد في السرعة شوية. قال لها باغا نطير ولا خلينا في 25 مخيرة كاع. هذا الا كان صاحبك وكنتم معطلين على الخدمة بلا ما تركب معاه، سير غير على رجليك واكيد غتوصل قبل منه. قالت واحد الكافيه جيتو مع بعضياتكم. قالت لها كافيه هبلتي ولا مالك؟ كراف غير ملعود كيخاف غير من خياله. وهما في واحد الاجتماع شكلهم المدير حيت قنعوا شي عامل مهم، قال لهم باقي خاصنا غير نوقعوا معاه. كراف بغيتك تطير للهند توقع مع العامل وترجع. وهو صاحبو في برا سولو امتى غتجمع شطيطك؟ قال ليه ما غنمشي فين، حيت غنطلب الزواج من كافيه، ولكن ما عرفتش كيفاش غندير ليها. قال لي صاحبو ساهله، عرض عليها العشاء. داكشي نيت اللي دار. وصلت اختنا لقاتو مستيكي على الحالة، الورد والشمع فوق الطبلة، وهما كيهضروا. نزل خونا على ركبته، قالت لي الله يرحم ليك الوالدين لا موقف بلا شوها. قال لي خونا بسم الله عليك، كنت باغي نهزها معلقه. في هاد اللحظة جاب لهم السربال كيسان الشامبانيا، طار خونا على الكاس اللي فيه الخاتم وشربو. موراها ناض للطواليت جبدو من فمو، اتصل بصاحبو، الو رفضتني قبل كاع ما نهضر. قال لي صاحبو يلا معنا غدا الحفلة نوريك كيفاش طيحها. وهما في الحفلة قال لي شوف خونا اللي طيحه فيه كافيه، بغيتك تتصرف بحالو. قال ليه نموت ونعرف اش كيعجبها في هاد السلقوط. وكأي فيلم هندي ضروري من الشطيح والرديح. وخونا اللي منشط ليهم الحفلة مشات مع كافيه توصلوا للمطار. قالت لي البارح كنتي ناضي، ياك ما درتي هكاك باش تعجبني؟ قال لها شفتك بحال تحمستي. لا. قالت لي اوف ارتحيت. وخونا كيقول في خاطرو تبغيش الواحد اللي يبقى درويش، تبغيو الطاغية، كل واحد طوغات فرعون عاد تبغيو الواحد. هو يسرح في خياله فاش كان سميتو ريتشي، آلة تكسير العظام البشرية. خونا كان في أخطر منظومة سرية في الهند، المهمات المستحيلة بالنسبة ليه غا خبيز. في واحد النهار كان هو والفريق ديالو في الصين، وكان خاصهم يجيبوا شي وراق مهمة، كان راس العام والناس كتسنى 12 باش يطلقوا الألعاب النارية. حطوا خوتنا القنابل على الخزانة وبقاو كيتسناو الضرب 12. سولو صاحبهم ياك ما غدير القنبلة الصوت مجهد؟ لا صاحبي ما تخافش، صعدتها بيدي، غتسمع غير شوية د الصوت وغتفرقع غير باب الخزانة صافي. وصلت 12 وركع ال bouton وكتسمع ديك boum، دازت الخزانة من وسطهم وتقبض الحيط وتلاحت لبرا. وامر ريتشي صحابو يجيبوا الوراق وهو غيلاهي الامن. هذا القائد ديالهم سميتو يعقوب، يتسمى على برا بالموتور. خرجوا كلها هز موتور وعفاط، تبعوهم بالبوليس. وخونا اللي جا قدامو كيشربوا القهوة ما قدروش يشدوه، تلاقاو في واحد ال coin وهما كيهضروا. شافهم واحد مول خنزوبلين، ناض يعقوب صفاها ليه وبدا ريتشي كيغوت عليه. قال لي يعقوب السيد شافك ما مرنا، واش بغيتي نخليوه عايش وتحركوا من تما؟ فاش رجعوا بحالهم الهند قال لي ريتشي عمركم سولتوا راسكم، اكثر من 10 سنين وحنا كنشفروا في المعلومات من الدول وكنقتلوا ناس مهمين بلا ما نعرفوا من كنديروا هذا الشيء. وداك كارنر كل 5 كيتبدلوا سياسيين ومسؤولين الا هو، وهاد كارنر غنبقى نعيطوا ليه كار. قال لي اولا هادشي كنديروه على قبل بلادنا، ثانيا هادشي فيه الصرف، اش بغيتي مازال؟ خونا قلبو طايب، بغيت نكون بداري وطوموبيلتي وشي بنت الناس. وغيبان في صحابو بلي فرع عليهم راسهم بهاد ال disque. من بعد غيكون هز الرسمة ديال دارو كيتامل فيها، راه مخير فينا رسم ديك الرسمة وداير نص ديال الشمس في الفوق. ما علينا، حاول يجبد عليها بنعسه وقال لي نعس نعس نتانيت. ما جا فين يصبح الصباح تا كان عند كار. قال لي كار انا اللي ربيتك وكبرتك، عارف باغي تمشي ولكن كيف العادة ما غنخليكش. قال لي ريتشي لا والو غنمشي، هي غنمشي، عييت من هاد الحياة حتى الناس ما بقاش كيجيني. قال لي كار صبر على ود بلادك. قال لي بلادي خدمتها بما فيه الكفاية وخرج من تما. مشى لواحد المدينة سميتها غوا، وهو كيتساكل حسب واحد الغليظ تابعو، والغليظ تابعو ما عرف منين خرج ليه، حط عليه موس على كرشو. شكون صيفطك؟ وقف عليه هاد اللحية تتنا سي ريتشي، جينا غير نهضروا معاك. قال لي بغيتك تعاوننا نشدو كار، حيت دوك المعلومات اللي كيسرق كيبتز بيهم الدول، حياتك كاملة وانت كيصحاب ليك كتخدم بلادك ولكن انت كنتي عايش في كذبه، اش بالك تخدم معنا نشدوه؟ قال لي خونا ملي عارف على هادشي كامل سير شدو، لاش جاي عندي انا؟ ومشى بحالو. بغى يدخل الدار حس بشي حاجة ماشي هي هذيك، قلب جناب الباب ما لقى والو، دخل لقى الدار خاوية، جا شعل الضو حس بلا نقصه كتحرك، هز عينيه لقى قنبلة مبرونشيه مع الضو. قال لي الصوت فكا وجا الضو. خونا اللي زرق قنبوله شاف الضو شاعل والقنبوله ما تفرقعاتش، طلع يتاكد. هو كيتسركل في الدار برك ريتشي على ال bouton وكتسمع ديك boum. ومشى عند كار قال لك انت ناوي تقتلني؟ قال لي كار انا اللي دربتك، كون بغيت نقتلك كون صيفط لك كليكه ديال البشر. مهم عندي لك اخر مهمة نفذها وسير الله يعاونك. مشى عند الفريق وحطوا الخطه. الهدف ديالنا غيجي من امريكا وماشي معلومات سرية وغيشريو من عنده وزير الدفاع. الخطة ديالنا نراقبوا الوزير باش نعرفوا امتى غيوصل الهدف وفين غيتلاقاو. باش نعرفوا هاد المعلومات خاصنا نوصلوا للتليفون. دار مع وحده باش تعرف عليه وهما كيتسناوها في البار، شافوا خونا من دوك العياذ بالله، واضطر ريتشي يضحي بكرامته على ود احلامه. مشى ريح حداه وبقى ملاهي بالهضره. جا صاحبو مد ليه التليفون د الوزير، طار بيه صاحبهم الثالث. فهاد اللحظة وصلت ديك اللي داروا معاها، ناض عندها ريتشي قال لها صرفقيني وخرجي. الوزير ما عجبوش الحال وناض يمشي بحالو، قال لي ريتشي راك هزيتي تليفوني، ها هو تليفونك. وبهكا قدروا يعرفوا التاريخ والمكان فين غيتلاقاو. خطفوا الوزير في اخر لحظة وصيفطوا ريتشي تلاقى به. قال لي كتبان صغير، وصلك رزقك؟ وصل ورا المعلومات، عطى داكشي اللي عنده. جاه يعقوب من اللور صفاها ليه، شنق عليه ريتشي وانت مالك اصاحبي كتصفي لعباد الله. قال لي يعقوب وانت مالك اصلا مبقيتيش خدام معانا، اذا ماشي شغلك. وما في الطوموبيل صيفط يعقوب message لكار، المهمة نجحات مزيان، دوزو المهمة الثانيه. غمز يعقوب واحد جد السلاح بغى يصفيها الريتشي، ولكن خونا على القرص بعد عليه السلاح وجدهم. هاك لامك جيت انت. وهما مطيفين خرج الطوموبيل من الطريق، طاحت بين جوج ديور. خرج يعقوب هز خونا اللعيبة اللي فيها المعلومات وعفاط، تبعو يعقوب شدو لاحو، طات لي خونا وشبكوها، ولكن حبيبنا صحيح شدوه الكوعصه وهرب منه عاوتاني. جاي ينقز من فوق واحد الدار، صيفط لي يعقوب قرطاسه لظهرو لاحو من تما. هبط يتاكد واش وداه، لقى غير البرد. وريتشي في واحد القهوة ما بيه والو، حيت الرصاصة جات في ديك اللعيبات المعلومات. اتصل بالبوليسي قال لي معلومات جات فيهم قرطاسه، قال لي بلا دوك المعلومات ما غنقدروا نديروا والو مع كار. وشنو المعمول؟ وهرب الطاهر ما تلفتش وراك اخوي، وهرب الطاهر. اتصل بكار راني قريت المعلومات، تقرب ليا نشرهم. قال لي كار لي في جهدك جري. قال رجالو حضروه ليا حي ولا ميت. مشى حبيبنا الفندق فين كان هذاك اللي قتل يعقوب، هز ال passeport ديالو الريحة وقصد واحد صاحبو، هز صاحبو البصمات من الريحة. المهم دار شي لعيبات وخلاه كوارف، وهكا قدر يهرب لامريكا. وصل لهند شد طاكسي وتقاعد، شتك بحال سهيلتي. والشيفور ملاهي معاه بالهضره، دخل في واحد الطوموبيل بالغلط وقر في البيرو ديالو. دخل عليه يعقوب، شوف هاد الفيديو شوف، البوشير هذا والله الا البوشير، بغيتكم تحضروه ليا، الا مشى تسرب المعلومات غنمشيو فيها الجملة. كورا فقد الغرض ورجع لخدمته. جات عندو كافيه قالت لي يلا معايا نجيبو والديا من المطار. خونا جاتو يا سلام في البلاصة، حضروا في المطار، تعرف على والديها وعجبهم. سولاتو مامات كافيه واش مزوج؟ مازال الوالدة مازال، والدار كاينه؟ الله ودي ما طلبتي غير الموجود، مرحبا بكم في اي وقت. في نفس الوقت غير اتصل يعقوب بجوج الشر في امريكا، قال لهم بغيتكم تلقاو لي هاد خينا، وصيفط لهم التصويره دريتشي. هذا صيفطها لصاحبو وصاحبو صيفطها لصاحبو وصاحبو صيفطها لصاحبو، وهي غاده تداز التصويره عند كاع العصابات د امريكا. خونا كيدير ال plein في station، شاف واحد الغليظ، اتصل بالزعيم ديالو، الو ولا لقيتو؟ قال لي خليك تابعو. ما جا يقول ما تبانش قدامه، طفى ليه التليفون والغليظ سمع غير خليك تابعو. يلا وصل خونا للدار، سمع الدقان، حلقة الغليظ، انت ريتشي؟ لا واقيلا راه غلطي في العنوان، ياك تصويرتك هادي. جبت عليه السلاح، قال لي انت ريتشي. دخل للدار وبقى هز عليه السلاح. اتصل الزعيم باش يقول لي شديتو، لقى التليفون طافي. غفلو خونا بمقله غيبو، شدو ربطو وحطو في ال coffre ومشى بيه للخدمة. فاش سالا الخدمة رجع بيه للدار، شافو في صاحبو في الخدمة ماشي هو هذاك، وتبعو للدار يطمئن عليه. هو داخل بانت ليه الطوموبيله كتحرك وريتشي جالس، تدخل عليه الغليظ شنق على صاحبو، شاف ريتشي السلاح ديالو في الارض، نقز الغليظ ياخدو، تلاه عليه صاحبو ويقتلو بالغلط. بدا صاحبو كيتفتف، هدنو ريتشي، قال لي كانت حادث، فيق نجمعو هاد الشي قبل ما يلقانا شي حد. وهما كيمسحو في الدم، سمعو الدقان في الباب، حل خونا لقاها الوالدة د كافيه وهي كدور في الدار وخونا تابعها. قالت لي داك النهار حسيت بك باغي تطلب شي حاجة وماشي وقتو الحاجة، ما بعد نقول لك ولا مال دابا اسيدي موافقة نعطيك بنتي. خونا غيطير بالفرحه. المهم صدرها ومشى يتقدى شي العباد، هو كيتقدى دورو شي وحدين سلخهم غا بالسكوتش. رجع للدار دار الجثة في شي العباد، هبطها للكارج وحطها في ال coffre. رجع لقى يعقوب وشي وحدين كيتسناوه، اشنو باغي مني؟ نقول غا السلام عليكم مبروك الدار. فهاد اللحظة بدات الكافيه كتدق وكتغوت، وحل الشماته حل، واش هكا كيديروا الرجال؟ مشيتي طلبتيني من الوالدة بلا خباري. قال يعقوب معليش ضبرتي تاع المدام. هو كيقول لهم غير قيسها شي واحد غنفنيه. جا في واحد غيبو ربطوه مع كافيا، بداو كيقلبوا على المعلومات اللي سرق. بدات كافيا كتفيق فيه، قالها شكون انا وفين حنا؟ قالت لي عارفك خواف، انا غنقول لك ولكن حاول ما تجيكش شي سكته قلبيه، شي وحدين خطفونا ودابا كيقلبوا في التحت. اللي كتحاول تفك راسها، قال لي خاصنا شي برا. شاف عنقه واحد العقد، فك منه واحد المسمار، قدر يفك راسو وفك حتى هي وخرجوا كيتسلتوا. لقاو واحد الربعه جالسين، قال لها تسناي هنا. وختنا كتسمع غير في التصرفيق والتمرميق، كتقول مع راسو صافي جابها في راسو. غترجع وقال لها يلا، وختنا غير مصدومة. وهو كيطل، قالت لي شوف هنا، قال لها بيديها تسناي. دار لقى واحد ال moustache كيشوف فيه، جمع لي خونا ولكن ال moustache كيطير، بغى يجرحو بموس. شد لي خونا يدو، لاح ال moustache الموس وشدو بيد الاخرى جرحو في كرشو. شاف ريتشي راسو ما غيضيمش معاه، وهز عليه طفايه العافيه، جوج ضربات طفاه وهرب. وبقاو هاربين، تلقاو واحد الطوموبيل بغاو يطلعوا عليها، لقاوها مسدوده. هز خونا واحد الحديدة وهرس الزاج، ركبوا دار سات لقى شي سلوكه وديماراو. وصلوا لواحد الفندق، قالت لي كافيه شكون انت؟ عاود ليها من طقطق حتى السلام عليكم. اختنا ما تيقاتش، قال لها كنت باغي نقولها لك شحال هادي ولكن خفت نخسرك، ما لقيت حتى واحد يقول لي الصح من الغلط، تعرفت كلشي لراسي وهربت منهم، ودابا كنحاول نعيش عادي بحال ايتوها الناس. وهي ناعسه فيقها، قالها سيري بحالك، الا بقيتي هنا غتاداي، هادو جوج الشرع ما كيتفكوش وحتى انا ما غاديش نتفك معاهم، يا انا يا هما. صيفطها من جهة وخرج عند يعقوب، يعني اسمع شنو عندي هو الاول، وديك الساعة الا بغيتي تقتلني قتلني، تفضل هاني كنسمع. المعلومات اللي عندي راك خربتيهم بالقرطاسه، ولكن عارف فين غنلقاهم بالضبط. فيهم المعلومات على السياسيين الهنود ومنهم كار، الا جبناهم نقدروا نصيفطوا كار للحبس. قال يعقوب جيب لي المعلومات ولا غنقتلك انت وداك اللي معاك. واضطر خونا يوافق. حطوا الخطة وبداو التنفيذ. طلعوا فوق واحد المبنى كعاملين الصيانه، ربط خونا حبل ونقز توصل ال étage اللي بغا، هرس الزاج ودخل. موراها طلع في قنوات التهويه وبدا غادي توصل للقاع فيها المعلومات. هو كيحمل فيهم، خدم جهاز الانذار. قال يعقوب رجاله هربوا وخليوه. هو كيحمل في المعلومات، دور الحراس سلخهم غير بال clavier وخرج من البلاصة اللي دخل فيها. تبعوه ومن زهرو تلاقى مع كافيه، هزاتو في الطوموبيل وطاروا للدار. عطاها السلاح وقال لها يعقوب غيوصل واحد شوية، بغيتك تخباي، ملي نحتاجك غنصفر ليك. قالت لي تصفر يا مالي بوبيز. قال لها وديها تخباي وسكتينا. في هاد اللحظة دخل علي يعقوب مسخوط، كنت عارفك غتسلك راسك. لاح لي خونا المعلومات وقال يلا غيرها. شنو هو؟ جبد عليه خونا السلاح وبدا كيتيري في الدار. قال لي ما غنقتلكش، غنتسنى كار على ما يوصل. قال لي مرحبا نتسناو، وبدا كيصفر الكافيه ولكن والو. قال لها وعتقي المصيبة عتقي. خرجت لهم كي الاسده، بدا كتيري في كاع الجوايه. تخبى خونا وبدا كيتيري فيهم، ترى كل قنطحت فيها فردي فصفاها النص. طار على يعقوب حيد ليه السلاح وبدا عليه هاك لمك. يعقوب ما شمهاش معاه، هز واحد الليبه وجبد منها سلاح. قال لي غازمع رجالك وغتغبر من هنا ولا نصفيها ليك. لاح ليه ال contact وقال لي كون غا راجل. يعقوب بحال شي دهش هز طوموبيل تريتشي وهرب. في الطريق قال لي واحد في شكال هاد بنادم، عطانا المعلومات والطوموبيل وخلانا نمشيو بحالنا. قلب يعقوب المعلومات لقاها خاويه. في هاد اللحظة دخل فيهم صاحب ريتشي، كبتها معاهم. جاو البوليس يفكوا، لقاو عندهم جثات الغليظ وشدوهم. في هاد اللحظة وصل كار للدار، لقاها كتصفر. هو كيقول فين مشاو هادو؟ صونى عليه ريتشي، عطيتك اتساع ولكن ما بغيتيش تخليني عليك. ديك الدار كانت الحلم بالنسبة ليا ولكن ما مشاتش في الخلا. سلم لي على جدي. وكتسمع ديك boum فرقع بيه الدار. قال الكافيه عندي 11 مليون دولار وجوج باسبورات، فين بغيتي نمشيو؟ قالت ليه اللي كان، وجبد ليها خاتم. حتى لهنا غير الفيديو ديالنا، الى عجبك ضرب دويره في القناه، ثق بيا غتلقى بزاف د الملخصات غيعجبوك. خلي معاك abonné في يوتيوب نوصلوا غير 500 مشترك، like وشي commentaire زوين بحال وجهك. هذا انستغرام ديالنا. كان معكم سير اسيا، يلا سير.